وين وصل موضوع قانون العفو العام؟ والله العفو العام ما يزال فعال؟ اي، اكو فرحه وفرحه ما دامت. قانون العفو العام بشغلتين عقدنا، ولحد الان ناس ظل بالسجن، وناشدنا عدد مرات ولحد الان ما حد سمع مناشدتنا. زين. وهو عشاير مستلم الفصل وهم عن عيته وكره، وما يقبل يوقع شيخ العشيرة حتى ذاك يطلع. هنا المعاملة ما ترفع. واكو واحد ماخذ فصل وباقي من الفصل قسم قليل، هم ما يسلمه ولا يوقع، وظالين نراوح بمكانه. شو نريد؟ نريد قاضي مختص من استاذ فايق زيدان المحترم ان يسمعنا الخاطر. تحياتنا الناس هاي. رئيس تحياتنا القضاة إليه. الاستاذ فايق زيدان. ويخليه مختص لمدير شؤون العشائر مثل ما مختص للامن الوطني، قاضي للمخدرات قاضي، غيرها قاضي، قضاة عدد اشكال. اريد العشائر واحد، حتى ايش عنده من مشكلة عشائريه نشتكي عنده، هنا يتدخل القانون. لان مديرية شؤون العشائر المحترمة واللي رئيسها اللواء سلمان الحسناوي، والله خير، عميد عدي على الرصافه وعميد عماد على الكارخ، كرخ. وكل محافظات اكو مدير شؤون عشائر. ما تحياتنا عنده لهم. صلاحية يجبر الشخص ويوقعه، ما عنده صلاحية. ما عنده صلاحيته يودع عليه، يرضى رضى، ما رضى ايش يسوي؟